Quatrième métropole du continent africain. Le singulier destin de cette ville champignon, surgie en 40 ans d'une terre à peine défrichée, m'avait paru un bon sujet de film. C'est pourquoi j'étais là, contemplant pour la première fois au fond de la rade la masse blanche des gratte-ciel émergeant de la brume du matin. Avant de commencer mes prises de vue, j'avais décidé de faire un voyage de reconnaissance. Regarder autour de moi, observer les rues et les gens, interroger ceux qui ont été les témoins de la prodigieuse croissance de Casablanca, tel était le programme que je m'étais tracé. Le Lyotet effectuait ses manœuvres d'abordage. Qu'allais-je découvrir? J'étais impatient de débarquer. Comme tout voyageur, c'est à travers la glace d'un pare-brise que je fais connaissance avec la ville. Par le boulevard du 4e Zouave, mon taxi débouche sur la place de France. Seules notes africaines, la silhouette des femmes voilées. Nous roulons en plein cœur de la ville moderne, entraînés dans le dédale des sens uniques qu'impose la fantaisie topographique du quartier. J'ai l'illusion d'être encore à Paris. Quand soudain, une rencontre inattendue me ramène à la réalité. Bientôt, mon taxi s'engage sur le boulevard de la Gare, principale artère de Casablanca, dont les arcades abritent les magasins, les cafés, les cinémas. Revenu vers la place de France, je décide d'entreprendre à pied l'exploration de cette esplanade où se concentrent les aspects typiques de la rue casablancaise. Une affreuse palissade marque encore la limite de l'ancienne ville arabe. C'est ici le quartier général des petits cireurs. Pas un Casablancais qui ne se fasse cirer au moins une fois par jour. Ici stationnent ces calèches dont le charme désuet s'associe au mouvement de la rue. Le marchand d'eau accomplit gravement son sacerdoce. Tournez-vous vers l'autre côté de la place. Une animation constante règne autour de la gare routière d'où les cars partent à chaque heure du jour dans toutes les directions du Maroc. Non loin de là, les ventaires d'un marchand de journaux. Voyons ce que lisent les Casablancais. Quotidien français du matin, journaux marocains qui, naturellement, se lisent de droite à gauche et souvent à l'envers. Mais la grande attraction de la place de France, ce sont les cafés. C'est au café qu'il faut s'asseoir pour observer la foule casablancaise. Une foule qui ne ressemble à aucune autre. Toutes les races, toutes les couleurs de peau, toutes les vêtures confondues dans la même animation, dans le même courant humain qui descend et remonte le boulevard de la gare. ما عليناش. كما تكلمت معكم البارحة الناس قالوا لي علاش لابس الكحل، علاش لابس الابيض، علاش لابس هذا. كما تيقولوا when you are in Rome do what Roman do. دابا انا في الانجليز الناس لابسه الكحل، الاذاعه لابسه الكحل، المذيعين لابسين الكحل، الناس لابسين الكحل، وبغيت نخرج لابس الاحمر رغم انني ودادي، ولكن لا، خصني نحترم التقاليد وما نقلقوش عباد الله ديالنا. فهمتي كيفاش القضيه؟ لان خصنا نحترمو. عندنا بقايا 3 ايام ان شاء الله، ومن بعد كلشي يدوز بخير. فهمتي؟ والناس كتبوا لي، كاين الناس اللي كتبوا لي انا ماشي المسلمين الغير منافقين، اكثريتهم المسلمين المنافقين كتبوا لي قال لك لا ممنوع ترحم على مسيحي، ترحم على مسلم. ولكن المسلم ما كاينش. اش من مسلم؟ ما عندنا مسلمين، المسلمين هما حنايا الغير المنافقين. قال لك لا حرام، وانت حرام درتي كلشي حرام. ماشي حرام تخون الفلوس، ماشي حرام تلوح العباد الله السلعه ديالهم في الارض، ماشي حرام تمشي تفسد مع عيالة الرجاله، ماشي حرام تاخذ رشوه، ماشي حرام تحكم على واحد بالظلم، ماشي حرام تاخذ الشكايات الكديه واش تقولها نتوما، ماشي حرام تعمل certificat médical مزوره، ماشي حرام تدخل واحد وهو ما مريضش وتفسح ليه، ماشي حرام. نزيدك ولا مازال ولا نوقف هنايا؟ فلهذا مابقاش اخويا. فهمتي؟ Don't lecture me، فهمتي؟ ما تقرينيش، ما تقري، يعني ما خصني، فهمتي؟ ما بقاش تقول لي على الدين. انا قلت لكم النهار الاول، انا مسلم، اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله، والقران هو الكتاب اللي غادي ينصحني. ما نحتاجكش نتايا لانك انت منافق، عليك الجنابه، مسخ، كيلوطك فيه داك skid mark، داك الفران فيها ما تبقاش هذا، ما تبقاش. الله يرحم باكم، بتحقروا علينا. عرفنا حنا كما قال لك، حنا جاليه ما تاكلوش الماكله ديال المغرب. ايوا هو يا اخي هذا انت بوليسي برقاق، الحرفه ديالك بوليسي برقاق متقاعد، عندك الحق تكلم، غني ما داكشي اللي قلتي من حقك، لان تنعرف ان حريه التعبير، فهمتي السي الخراز؟ فهمتي؟ يعني ما غادي غير ما هو يا اخي باش نوريك كيفاش علاش الناس ما تياكلوش بحالكم، لان الناس هنايا كلشي خدام، وهنايا القدره الشرائيه ماشي بحال ديالكم نتوما. هنا ولادنا تيفيقوا مع الصباح، خصهم ياخذوا ال corn flakes، خصهم ياخذوا الحليب، خصهم ياخذوا، فهمتي، الساندويتش، خصهم هذا، خصهم ياكلوا ال breakfast، fromage هذا، فهمتي؟ احنا في المغرب غمقتوا علينا خبيز وشويه زيت العود، فهمتي؟ فلهذا هم فين مشاو هذا مع الصباح؟ ها الفلوس فين مشاو؟ الدراري تفرجوا في التلفزيون، كاينه تقريبا شحال من القناه، ما حسبتهمش، يتفرجوا وتيشوفوا، ماشي بحالكم نتوما دايرين لهم وحده فيها ام العروسه، العروسه، وحده فيها داك اسمو داك البودا، داك رشيد شو، والاخرى واقيلا اللي فيها فين كنتي وفين وليتي. اش من قال ما فيها والو. الدراري ما غيستافدوش. هنا الدراري تيشوفوا الصبابط، تيشوفوا السبرديلات، تيشوفوا الحوايج، تيشوفوا الماكله، تيشوفوا كلشي، فهمتي؟ وفين تيقراو في المجتمع ديالهم الدراري في ديال المجتمع، تيشوفوا صحابهم واش يديروا هنايا. Donc القدره الشرائيه كثيره، وزيدون باش تغمق عليه قويميله قويميله تخرجها فوق راسك، فهمتي؟ تقول له ما ناكلوش بحالكم. ما ناكلوش بحالكم، ويلي وانت مشيتي لبعد 50%، ويلي ويلي ويلي. حنايا كاع اللي هذا نقولوا 7%، وانت قلتي 50% ديال المغاربه ما تياكلوش بحالكم. اودي هذيك الله، اودي هذيك الله. واش عرفتي انت ديك الباستا اللي قلتها، باستا، ديك spaghetti bolognaise، عرفتي شحال تصوب؟ عرفتي لان فيها اللحم مطحون ومطيشه والثومه والبصله و les herbes وعاد شويه ديال عصير العنب. ها تياكل الباستا، تقدر انت دير هذيك؟ ها عندك الفورنو باش دير فيه البيتزا. حنا نقولوا غديرها à la façon marocaine، البطبوط ومطيشه وداكشي من الفوق، ها وتقول لنا حنا ما ناكلوش بحالكم. بركه من البساله، بركه بركه. انت شنو انت مسكن كرك فهذا ولا الناس الله يكون في عونهم ساكنين بيت واحد وعندهم اربعه الاولاد. ها ايوا كيفاش بغيتي يديروا هادو؟ فهمتي؟ يديروا مين ياكلوها، والله يكون في العون. وانت بغيتي تبازي اللي كتسمو les jugements ديالك على هادو. انت شي تاكل كراك نتايا؟ شحال من مره تغسل المرحات ديالك؟ واش المرحات ديالك بيض في الدار؟ قول لي الله يرحم باك، واش المرحات ديالك كيفاش صبغتيه المره الاخرانيه؟ واش عندك القاعد papier hygiénique موجود؟ واش عندك اسمو الشيتا ديال السنان؟ عندك شي ديال الكابينه؟ ها عندك الفاطي مجموعين محاطين. انت اللي براس اللي عندك واحد التقاعد ديال الامن الوطني، وعندك هذا وعندك هذا، هذا اليوتيوب يدور معك، فهمتي؟ ما تبقاش اخويا تقول 50%. قال جيت للخارج، فين جيتي؟ جيتي واش؟ علاش ما مشيتش عندي الانجليز؟ يا جي الانجليز وشوف بعينك، جي عندي الانجليز وشوف بعينك. فين كنتي؟ فين حدك ايطاليا ولا كنتي في اسبانيا؟ فين مشيتي؟ ها تغمق علينا حنا، تقول لنا 20 في 50% ما يديروش الماكله نديرو. اش عندك ما دير؟ اش عندك ما دير؟ اش عندك ما دير؟ الله يرحم باك. ما تبقاش. واش الدري ملي يقولك الدري بغا سبرديله تتسوى 50 pound، هي شحال؟ هي 70,000 فرنك في المغرب. ها ايوا انت اللي بولادك شحال ولدك عندهم السبرديله؟ هنا الدري هنا الدار الوحده اللي ما عندهمش، اللي قلتي ما تياكلوش الكاميله، تلقى ولدهم عنده ثلاثه ولا اربعه السبرديلات، عاد تزيد عليها صباط السكويله، وعاد تزيد عليها هادي، وزيد عليها هادي، وزيد عليها. ها وتلقى عندهم شحال من القميجه وشحال من ال survêtement وشحال من التيشيرت وشحال من هذا. انت اش عندك تما؟ ها دير العرارة في الصف. انت بكرك، انت فين ساكن؟ يلا قول لي فين ساكن. كاع نقول لك ساكن فيلا، في ديك راه مسخه داخل، دخل لها وشوفها. غتبقى عليك دوك المضارب، هذوك المضارب امتى تتنقيهم؟ ها الفهمه اللي واش انت بغيت تغسلوا يديكم علينا حنايا؟ حنا الجاليه الا كريتيكينا بعضياتنا جات معانا، وانت اش دخلك شي سوق؟ دخل سوق كرك اسي الخراز، خليني نحترمك ولا نبدا نكرع عليك. اليوم شنو هو اليوم؟ السبت. خليني الله يرحم باك، راني في حزن، راني في حزن، راه ما لقيتيش نهار يحيد هذه 3 ايام ديال الحزن وشوف شنو ندير لك. المغرب يديروا 40 كيما يدار هكاك 40 يوم. واش 40 يوم؟ الا غادي نحبسوا الخدمه 40 يوم. ومع من تحتي مع واحد ولد الحرفه يقول لي مثلا كل واش عندك يا ودي؟ سير سير، بركه من ذاك البخ ديالك، سير بركه. انا عندي épicerie في الدار، épicerie نحل لك l'armoire قداش وشوف épicerie ب les étagères عامرين غير بهذا بهذا بهذا، من les truffes حتى ال safran، من زيت العود حتى الزيت ديال الشمس والزيت الاخرى، وزيد على ذاك الاخر sésame، وزيد وزيد وزيد. ما نفتخرش، وكما تقولش المغاربه هذا ما يديروش الكاميله. اش ما عرفتيهمش؟ بالعكس، هنا المغاربه هنايا، المغاربه اللي تيديروا الكاميله، المغاربه تيديروا الكاميله. المغاربه تيديروا الكاميله، ما تخافش عليهم. اكثر دوك اللي ساكنين تيكونوا ساكنين شي حدا شي تيكون عندهم داك ال marché فيه الخضره وفيه كلشي يمشيو. ما تخافش على المغاربه. كان كيطيبوا بحالنا كيطيب بحالك. انت مرتك ما خداماش، حنا نقولوا la plupart الناس عيالاتهم ما خدامينش، عندهم الوقت. هنا المراه خدامه والراجل خدام، الله يكون في العون. تضاربوا مع الزمان، تضاربوا ماشي يتضاربوا، ها يتحاربوا احسن. انت جيت تفهم علينا هذا، تقول لنا هذا شتي القلاوي حاشاك. اجي الانجليز، اجي دابا انتم تاخذوا l'exemple على هذوك les pays méditerranéens. علاش ما طلعوش le nord؟ الله الله، les Scandinaves، تجيو الانجليز ولا سير على الامريكان، عندك دوك الجماعه اللي كاينين في اورلاندو. داك سيدي احمد موسى ما عليناش. خراز، ابقى خراز قبل ما ويلي الله العام تعجبني من نقرع شي واحد تعجبني. عقلتو ايامات المقاطعه؟ عقلتو على ايامات المقاطعه؟ ها واش عقلتو؟ شبعوا فيا السبان. تم ديك القحبه اسمها حنان رحاب، قالت لي حنا قطيع. قطيع. عقلتو؟ ها انتم دابا، انتم ها هما دابا ولاو تيفسخسخو بعضياتهم. ها انت تشوفوا، غنعطيك واحد الوحده وشوفوا اش قالوا عليها هذيك. هي انا قلت لكم قحبه مدوزه مدوزه، وين مشات؟ لسوريا، مشات هنايا، مشات عند الجزائريين، مشات عند هذا. كانت نشيطه حزب هذاك اسمه الحزب الاشتراكي، ذاك الشجر. انت تشوف، هي بلاتي نوريكم اش قالوا عليها. ها هي، شوف، سمعوا سمعوا. خديتي حقك، أديتي مهمتك، كنت مكلفة بمهمة، درتي ملفات نتينا، درتي قضايا نتينا. أنا وطنية، فهمتي؟ أنا ما مشيتش لسوريا، أنا ما خدمتش ضد المغرب، أنا ما خدمتش ضد القضية الوطنية، فهمتيني؟ انت درتي هذا الشيء، عندي ملفك، عندي اسرارك كلها مسجلاك، انا مسجلاك مسجلاك. دابا دريس ما بقاش بانه هو تيتحرش بكم، دابا دريس ما بقاش بانه هو يشد الفلوس في ال blocage، دابا دريس ما بقاش انه كيضرب الفلوس ديال الدعم، دابا دريس ما بقاش ضرب بقات عنده الفلوس ديال الامارات. هادشي كلشي انا عندي ومسجلاك، مسجلاك بالصوت وبالصوره، مسجلاك لانتي ومعك، مع احترامي الاخريتين رغم انهم لا يستحقن الاحترام، انا اقول لك لانهم ما داروش اللي درتي انتيايا، فهمتيني؟ اديتي مهمتك النتينه، كملتي، سيري في حالك، سيري في حالك، بعدي من هذا الوطن، فهمتيني؟ خدمتي مشروع ديال التبيعات ديال العماله. شوفي، انا راه ما كنهضرش من فراغ، انا بلغت من الكبار عتيا. سيري، انا وياك انتيايا. غادي نخرج وغادي ناخذ الميكرو وغادي نفضحك في اي بلاصة كانت. داكشي اللي غنديرو حنا حتى حنايا. هذاك القضية ديال القاسم الانتخابي باش يخدم امثالك غادي ناخذوا عليه معركة حتى هوايا، فهمتي؟ لانكم كلكم متواطئين وكلكم تجيبي واحد وتقولي لهم بان هوايا والجيراننا غادي نشوفوا جيرانكم الزبونية. نشوفوا باش 50 مليون يعطيها لك باش تنخرطي في الحملة الانتخابية ويسبق لك 20 مليون، فهمتيني؟ باش انت يا تاخذي الحملة الانتخابية. هذا كلام اخر وقوليها لدريس وما كاينش اللي غادي يسكتني. شتي راه ما كاينش اللي غادي يسكتني، راه ما سكتونيش المخابرات الجزائرية وداك الشيء اللي دايرين ليا، فهمتي؟ راه ما غتسكتينيش انتيايا، فهمتيني؟ ان هذا الوطني خصو يتنقى، خصو يتشطب، خصو يتسيق، خصو العفونه تحيد منه، سواء في الاحزاب سواء في المؤسسات بغات تكون. لا تغرننا، لا تغر هذيك الكلام ديالك وديك الكلمات اللي كتقول لك وكتجي خطابات فارغة. حتى هذوك اللي هما شادين فيك صافي سينتهي امرهم. الان حنا كنعيشوا مرحلة اخرى، فرزتها لنا كورونا وفرزتها لنا سميتو القضية الوطنية. انتهت صلاحياتكم. الباب لا المشطبه، بعدي من هذا الوطن، القحبه، بعدي ما تصلحيش الخنزه، ما تصلحيش ما تصلحيش، العام بعدي من الصحافة ما تصلحيش، خنز حكاكه خنز حكاكه، فهمتي؟ انا عطية الفرج ديالها باش تطلع. وكنكرر لك انت لا انت يا حنان ولا هذيك بنت سميها سميها، تحملوا مسؤوليتكم. هذيك ياكي معينة بظهير. انا الان غادي ظهير وغادي نقولوا مش عبد الظاهر، لا لا حتى شي وحده نهائيا. تنشوفوا هذا الحزب اللي هو حزب اللي مبصوم غير مبصوم. هما دابا هذا الحزب دابا خصني نقول للناس، خصني نخرج النعي بانه ميت ما عنده علاقة. وداك اللي قتلتو بغيت شرات، ها كيفاش جاو؟ اش وقع لي هذاك؟ ها شكون اللي قتلو؟ انايا اكبر تاجر للمخدرات في الشفشاون. صافي انتهى الامر، صافي الكلام انتهى. واكبر مومس تدير محلات للقواده. يا قلنا لكم تخونت. انتهى الامر. ها هي هذه هي القحبه اللي قالت لنا قاطع عقلوا على عشتيها. ها هي هذه. دابا هذه ملي كانت باقا صغيرة باقا هازه باقا تتعطيه. فهمتي؟ فهمتي كيفاش القضية؟ ايوا شي كلامي داكشي تنقول لكم انا عارف. ولكن تيقول لي انت جاهل ما قاريش ما عندكش اخلاق. ويلي حنا كنا نقراو الاخلاق كنجي فيها 8 على 10. ايوا واش من الاخلاق نقراو؟ بقى حنا نقراو في الاخلاق. ها تكذبوا علينا، ها تكتبوا علينا دوك المفردات ولا دوك الكلمات ديال اسمو ديك اسمو شكون اللي عندنا في العربية؟ ما عندناش شكسبير ولا موليير هنا، ما عرفتش شكون هو والله الا قول سميتو لان ما عارفش يعني. كيكذبوا علينا انت بداو بعضياتهم تشوفوا. حنا ما قلنا والو، راه قلنا لكم راه حنايا ما نديوش التقليد على كتافنا. حنايا راه الا كنا درنا شوية ديال الذنوب راني تنطلب منكم دعيو عليا وتسبوني باش تحيدوا لي الذنوب. ايوا نعملوا exchange، انتم سبوني والله سبحانه وتعالى حيد لي الذنوب. الا قلتوا لي النميمة ما مزياناش، ايوا بعدا راني طلعت لكم l'opportunité باش تشبعوا فيا سبان. دابا قال لك حق، قول لي مبارك مسعود. جاني داك اسمو اش تقول لي بالعربية؟ ما عرفت تاكس ما تقول لي هذاك، ماشي تيراكس، لا الاخر تاكس ما عرفت كاع. لحقت 400، لحقت 400. والاخرانيه اللي قالوا لي شي وحده اسمها مروه بنت جلالي، هذه ديال المنظمات ولا جمعيات ما تقيسش بنتي، قيس غير فرجي، ما عليناش. هذه قال لك دات بيتها شكاية، وانا على ما قالوا لي انا ما نعرف انتم تعرف كاين، وانا هنا نسمع ما تقيسش ولدي دابا، ما تقيسش بنتي، ما تقيسش خالتي، ما تقيسش ولدي ولا بنتي. دابا تيفرقوا في الجمعيات القحاب ما تيتكلموش على المقدم اللي شد بيعمل لنا راس الحانوت في الزنقة، بدا يخربق التحميره مع الزعفران مع الخرقوم مع هذا ويطيح ويلح في الارض. والقحبه صحابنا غير تيعمل لي راس الحانوت، ولا هو دار رجل الحانوت ولا القحبه القايد هذا. نمشي نقول له القحبه ماشي سوقي فيك، ماشي سوقي، ماشي كيزيدها one up one down، ماشي سوقي هنايا، غير زيدوا. راه المحامي مقابل الملف. انا والبارح واحد السيد. واحد السي كان في واحد القناة ديال شي مغربية في لاس فيغاس تيتكلموا، والمراة كيتصنت لهم، ما كيفاش الهضرة جبدات الهضرة وجبدوا سميتي انايا، غير جبدوا سميتي ما عطاو شي بعض السؤال معنا مثلا. قال لهم لا، هو ما عنده 70 عام في عمر، غادي يعطيوه اسمه reduction في الحبس. عندي 400، احنا 400 درتي لها غير عام للشكايه، هي 400 عام، ولا حيدوا لي 200، تبقى لي 200 عام ديال الحبس. قال لي راه يديروا معاه لانه في 70 يديروا معاه اسمه reduction، ينقصوا ليه. شتي، هذا وعلى الاخر ملي بيزيرو فيه ما بغاش يتصيد مسكين. انتم بدي يزاحموا فيه، خليو السيد يتكلموا على شي حاجة اخرى، لان جبتي الموضوع ديالي مع داك السيد غادي تحرقوه مسكين، ويقول لهم سمحوا لي راه عندي شي موعد مع صحابي. لا مش انعقت، ولكن لا، هما جبدوه هو مسكين ما بغاش، يعني هو جبدوه باش يقول لهم واش كاين حقوق الكلاب عندنا في المغرب. ايوا الكلاب عندنا الحقوق ديال الكلاب هنايا، حنا هما الكلاب اللي كيما قال لك اسمه داك مول الكاسكيطه اللي كاين في الدولة ديال صح، حنا الكلاب. قال لي واش كاين حقوق ديال الكلاب ولا ديال الحيوان؟ حنا هما الحيوان، ما كاين لا اش ما قديش حنا نبقى نديرو في القانون ديال الحيوان الناطق والحيوان اللي ما ناطقش، ولا تيقول هو هو، فهمتي؟ علاش البساله سقساوه، قال لهم ما كاين، قال لهم اذا ضربتي حمار، واحد من يحاكمك لان ما كاينش على مولاه، ولكن الا كان عنده مولاه، واش مولاه يمشي يخسر المحامي ويخسر المحكمة هذا، والحمار تيسوى غير شي ثمن رخيص، يخسر اكثر من الحمار. إيه شتي، إيه حنا ما عندناش جمعية الحمير، الحامي على الحمير، وجمعية ديال الكلاب، وجمعية ديال هادو القاطع اللي قالت لنا القاطع، هاد القحبه هادي هاي شوهوها في البرلمان تتخوت وتنديرو وتنديرو، هي ملي تلحق الفراش تولي بحال ديك اسمها البوتانه مانيش. ايوا فهمتي، هما دابا بعيد يتسابوا، فهمتي. قال لك المقدم 3 المليون ومصوره في كاميرا، مصوره ماشي التصويره الاولى والثانية. قال لهم ديتها الخيرية، حتى ولد الخيرية دا السلعة الخيرية، وفين هو ال receipt؟ خلو اللوز والقرقاع، وهذوك الشراف اللي كاينين في الخيرية عندهم سنان باش ياكلوا اللوز والقرقاع، والقحبه دا هادو وقالوا حق ديتهم الخيرية. شوفوا القحبه مالهم يصبوا كعب غزال، عندهم الوقت باش يصبوا كعب غزال السكان ديال الخيرية. شوفوا القحبه هذا القايد راه ولاد القحبه، يقول لكم القحبه وما تقولوا لي لا. واش نبقى دابا مشى ما نهضرش مع القوي، نضرب معاكم انتم. لا لا ما لا لا لا، عندهم مهمة كبيرة. شنو المهمة؟ ما تغمق عليا انايا، واش ما تغمق عليا؟ واش انا كامبو؟ ايوا بغيت نجيب لك الشارع الورقة ديال واش انا كامبو، راه عندي، فهمتي. ما تبقاش تحقرني الله يرحم باك، ما تبقاش تحقرني الله يرحم باك، ما تبقاش تحقرني، فهمتي. فين لا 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 انا مسخوط ما عنديش ديال كامبو، ما فيها نقلب عليهم ونجبد لكم، فهمتي. دابا غير مسخوط واش، فهمتي. فهمتي، شتي القضية دابا كيفاش، شتي وانت شتي. هادي شو هادي مروه بن الجلالي، قال لك رئيسه ديال اسمو ديال ما تقيسش بنتي. وعرفتي يديروا هاد القحبه هادو ديال الجمعيات، تيمشوا عند العيال تقول تيدوروا معاهم، يقولوا سيروا عملوا الشكاية. هما ديك الساعة باش هما يجيو يحاميو عليهم تيجوستيفيو داك اسمو expense مع العمالة، حتى هما كلهم العمالة الداخلية تعطيهم الفلوس، فهمتي. فهمتي تقول قد ما هذوك، قد ما العيالات مشاو شكاو، قد ما ال legitimacy ديال الجمعية تبقى تقول راه شو حنا راه 500 شكاية داروا العيال وكاع عندهم مثلناهم باش العمل والمخزن يعطيهم في ال budget، وكثر من يلحق راس العام ديال ال budget تيزيدوهم. ما يديروا والو، هما تيكريو بحال هكا اسمو داك تيقول مزيت. دابا شاف واقع سمع الدعاية بان المديمي غادي يخرج عليه، غادي يحامي عليه داك الهيني اللي ما تكرر، فهمتي، معليش غادي يحامي عليه. قال لك مشى دار الشكاية بالمديمي، المديمي سمع الهيني مشى هو دار الشكاية بالمديمي. شوف شحال هادي من شي 6 شهور والسيد في الحبس، زعما تقريبا عام. ودابا هذا المسيد، هو منسقة، واحد المنسقه واحدة واكله العصا في طاليان، جاي ولا مرت الديار الفرنسية، داير لها منسقة تتنسق تنسيق، منسقة. قال لك ضربه الزروالي بكتفو، دارت هذيك ديك الصمته على العنق. عندنا الشهادة الطبيه فيها شحال من العام. فهمتي كيفاش قضية؟ لا فهمتي ولا ما فهمتيش؟ انا ما فهمتيش، هذا نضيع وقتي انا اليوم. واليوم شنو هو اليوم؟ شنو اسمه؟ قال لي اليوم السبت خصنا نمشي نتفرجوا في الكره. هذا بدا، ايوا عندي الله goes on، ما كاينش، ماشي بحال حنا في المغرب يموت شي واحد كلشي يسد. لا، هنايا صافي داروا ديك النهار البارح، ودابا الكره كاينه، الكره وكاينه هذا. فهمتي كيفاش قال لي؟ فهمتي، قال لك الهيني ما الهيني شي واحد ماشي واحد، هكا اسمه ديال اللوطا ولا اللوطا، داك رئيس المجلس البلدي اللي قال لهم غادي يمشي للمحكمة الادارية باش يتشالنجي القانون ديال المحكمة سونترال. واش المحكمة سونترال؟ ما كاين لا محكمة لا هو كاين، لا ماشي ديك الحكومة سونترال اللي فيها داك اسمه داك الشلح هذاك اسمه العثماني، قال لك الطبيب ديال النفس. واش النفس؟ هو النفس باش تجي نشوف داك البوط، ديك القرعة دير بكتافك وتنفس بهم بحال غادي تعمل scaphandre ولا deep sea diving. فهمتي كيفاش؟ نديكم لهاد الجهة ونرجعكم لهاد الجهة وغدوخوا، ما معنياش. بقاو معايا في الخط. شنو الخط؟ فهمتي كيفاش قضية هذا؟ قال لك الهيني ما تدار في هذاك. شوف، علاش ما تدورش في بن الشماش؟ علاش ما تدورش على داك الشلح اللي ماشي الشلح، داك الريفي اللي مشى بنى اوتيل في مربيه ما تهضر فيها شحال من المليار؟ علاش ما تكلمش على الوسي الهيني؟ بركة من التقوليب ديالك، فهمتي؟ بركه، عرفناك شلح، ماشي شلح، فهمتي؟ بقاش اش دخلك الشبوقات ديال هذاك رئيس المجلس ديال ديك الحسيمه ولا شي عروبيه تما في الشمال؟ اش دخلك عنده؟ اش دخلك عندك؟ دخل سوق كرك، سير كاع من داك بن الشماش اللي بنى الفيلا قداش بنى في داك اسمه في السويسي. منين جاو الفلوس؟ منين جاو الفلوس؟ ياك هو، فهمتي؟ واش تكلم لي على هذاك مسكين؟ خليه هذاك بينه وبين الداخليه. انت اش دخلك؟ راه كاين des procédures تتبع الداخليه، تي discipliner ولا تيحيدوه من المنصب ولا داخل ولا بغيت تدخل على الحقوق ديال الناس، على مول الكاسكيطه اللي حكم عليه ب5 سنين على والو. اش قال؟ ما قال والو. ايوا هو القحابات لقاو ديك ال easy target باش jump on it. مسالة كي دايرة. سير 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 سير، الله يرحمك، سير سير. قال لك دايرين بيا 400 شكايه، فاقين لحقوا 1500 باش نفوت ديك اسمها ديك الدريه اللي كاينه في هونغ كونغ. خصني نفوتها ب 1000 ولا، فهمتي؟ خصني نفوتها بواحد ديك الساعة نعيط على داك اسمه Guinness Book of Record، يعملوا يدخشوني في الكتاب ديالهم. 1500، ناري ناري. تسمع المنظمة الامم المتحدة والمنظمات الحقوقية وحقوق الانسان وحريه التعبير وال transparency ايوا هذا يقول لك كيفاش خليتو عاطينو الكريدي لحق 1500؟ 1500. دابا خصهم يشريو ديك كاين جوج طيارات ويجيو هنايا يتحاكموا معايا. من تلحق 1500، كلهم يجيو هنايا الا عطاهم الفيزا. قال لك الجالية بغاو يمشيو للمغرب، قال لك توحشوا المغرب، كيمشيو رمضان لان تيسيني ويمشيو يدوز رمضان في المغرب، فهمتي؟ باش ياكل الطنجيه اللي قال لي اسمه الخراز. ساعة باش داروا لهم بغيت تمشي، سير اخويا تخلص واحد 150 ديال la visite، وملي تكون راجع عاوتاني واحد 150 اخرى. ها هما داروا القانون الجديد هذا. اللي بغى يمشي vacances، ولا انتم بالعربية vacances، سير اخويا دابا مع الخرجه تخلص الفلوس ومع الدخلات ثاني تدخل الفلوس، دوز جوج فيزيتات وديوك wish you nice holiday. سير دابا ديك التصارى ديالكم غادي الارض الوطن، غادي نديرو. هما حبسوكم، دابا غادي يحلوا لكم الباب ويضربوكم في جيوبكم. دابا اللي بغى يسافر خصو يخلص money لازم money making machine من عند الشعب. حنا الشعب تيحكروا علينا بالضرائب، ولكن تعطينا الحقوق ديالنا، فهمتي؟ قال لك واحد تياكل ال conserve. ايوا انت كديت على ال conserve. السي اسمك خراز، ال conserve تناكلو les sandwichs. عرفتي الساندويش شحال يسوى؟ ها هي الخراز، الساندويش تيسوى بالقله واحد 4 البان و50. الساندويش الا كان فيه اللحم بحال نقولوا داك ديال الغابه، ولا كان فيه شوية ديال البقري، ولا كان فيه الدجاج، ولا كان فيه داك با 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 فهمتي؟ 4 البان و50. عرفتي شنو هي 4 البان و50؟ ترجمه هي شحال؟ 500 درهم، لا 50 درهم، 50 درهم ياك؟ 50 درهم ولا 52 درهم. هذيك 52 درهم تمشي تشري لفته وخيز الله يجعل نصك وخيز هو وشوية العظم فيه شوية اللحم ودير كامل وتجي تاكل معايا، تاكلوا بحالنا. واش تاكل؟ واش تاكل انت البصيله يوميا؟ ها تاكل البصيله يوميا؟ ما تقدرش تكذب عليا. واش تاكل الدجاج محمر يوميا؟ واش تاكل اسمه البريوات؟ حنا البريوات يتباعوا فابور ولا البريوات تاكل يوميا؟ ما تبقاش غمق علينا، الله يرحم بك. سي خرا، دخل سكرك، الله يرحم بك. خلينا نحترمك، ولا ما نحترمو ما نحترموش. علاش نتكلموا عاوتاني؟ بغينا نشوف واش كاين شي حاجة هنايا. فاش. قلت لكم انا عندي 400 شكايه. من بعد مسعود. الشكاية الاخرى هي دارتها لي مروه بن الجيلالي. هذه تخلص عباد الله، تخلص العباد، تقول سيروا اعملوا الشكايات. نشوف واش كاتبين هنا. نشوف واش كاتبين. الناس يكتبوا، لهم حرية التعبير، فهمتي. غير ما خاصش يفهموا علينا. قال لك راه خرا كيشموا، ماشي ولا خرا كيشموا الاخرين، ماشي ولا شراوط كيما تقول. هاي باك علينا بالقطيع في البرلمان. واش الناس ما بغاتش تشري العيب تقول لهم قطيع يا القحبه. الله عليك. تقادي مع صاحبك دابا، هاي شوهاتك. شوهاتك. بلا ما نشوفوك حنايا. بلا نشوف عاوتاني كاتبين هنايا. واحد السلطات المغربية طاغو. معلومة تيغو. شتي هاو الدري، شنو الدري قلت لكم البارح، ما قلتش لكم، ما كنتش هنا البارح. لاح راسو مسكين، قتل راسو. علاش؟ لانه مقدم حق عليه القايد. القايد دابا، القايد يجي يتحرش لك على مرتك، على اختك. هو تكلم معاك ويقول لا اهانه الموظف. ايوا دابا راه فهمتي، راه قال لك حان الوقت باش المواطن المغربي يخرج للشارع باسم الملك، يخرج للشارع ونرجعوا المغرب ديالنا، لان المغرب ما بقاش ديالنا، بقى في هاد القواويد. راه سمعتوا على هاد القحبه هادي حنان اش كانت دير، تمشي عند السوريين، تمشي عند الجزائريين، تمشي هنا وتتحوى مع هذا وتحوى مع هذا وهذا وهذا، وقال لك عطاها الملك ظاهر باش حطها في البرلمان. هذيك proportion representation by ladies by women. ودابا هادي شتي. فلهذا خصنا نرجعوا ما لا عولنا على دوك القحاب اللي في البرلمانيين، راه ما غادي نقضيو والو. نوضوا نوضوا، واللي قال لك بسم الله قول ليه الله ينعل بابك الكلب، فهمتي بحال هكا. ما كاين لا بسم الله لا والو. بسم الله راه في داري نقول بسم الله، ملي يكون غادي نقول لك الكاميله، نقول بسم الله باش تشبع بسم الله، معنيه والحمد لله حتى هي نقولها بهذا هذا، فهمتي. اقول كيما كيقول الاخر، اقول قولي هذا، والاخر يقول التفاؤل، لا التفاؤل عولنا على اقول قولي هذا مشى بنا الواد، فهمتي. خليني نشوف كاين شي حاجة نقول لكم قبل ما نمشي بحالاتي. الله يرحم بها، خليني نمشي بحالاتي، فهمتي. ما بقيتش قاد على الشكايات، فهمتي. دابا خصني، قال لي الدراري خصو يدير كمبيوتر وداك الشيء، حق على القوامج التيشيرت. غدا ماشي غدا، نهار الأحد نمشي عند، نهار الاثنين نمشي عند البولونيا، غادي نشوف شحال دير، لان هذا غالي غالي غالي، فهمتي. هو داكشي زوين عنده، ولكن غادي نشوف البولونيا ترخص عليا، لان هادي مشيت عنده انجليزي، عنده شي شركة ولا شي، فهمتي. واقيلا محتاج ال business ديالي، فهمتي. دير لك دابا خذ ولا سير بحالك. وانا بغا نمشي نشوف البولونيا اللي كنديروا لي رخاص، باش داكشي اللي غادي نقتصدو هذاك ندوزو لكم نتوما، باش نقص لكم الثمن. والناس اللي واحد قال لي بغى extra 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 large، ما قال خويا واش غليظ، سير اعمل الريجيم، سير اعمل الريجيم بعدا عاد تجي عندي. لا عندي غير extra large صافي، ولا double extra صافي، هادشي اللي عندي، ما عنديش extra extra extra. اللي غادي غادي نلبسو obèse. الله يرحم، نقص قص كل ما تاكلش، صوم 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 بحال مع خوتك. صوم صوم وما تخرج بالليل، بقى في دارك مخشي. من على دولة. انا مش سوقي، انا مش سوقي، غادي نقول لكم انا اش دخلني هاد الشبوقه ديال الدوله، اش دخلني الله يرحم باكم. انا تنجي هنايا باش نبرد على كري، واحد يقول لي لا ترحموا على الكفار. واش من الكفار؟ فين تعرفوا باش عرفتي كافر؟ ما كاين الكافر قدك نتايا، انت هو الكافر اللي تقول عباد الله كافر هذا ونحاربوهم والكراهية والقحاب. انتوما هاد المسلمين المنافقين خمجتوا الاسلام ديالنا. شوف الاسلام، اسلام سلام، سلام جاي من الاسلام، وجيتوا نتوما القحاب، الحروب وهذا وهذا ونديروا داعش وندير اش عند دين امك ما دير. دخل سوق ولا قحبه. الله العظيم من ربي يخرج فيكم اليمن، سد لكم الجوامع، ما كاين لا تراويح ولا ما تراجع. الجوامع سدوهم تهنينا. قال لك المسلمين المنافقين ما جا ديك الصلاة غير نهار اسمه نهار الجمعة وفي رمضان. قال لي واحد يمشي يحفظ القران، حفظ في دارك يا الكلب، حفظ في دارك. علاش حفظ في دارك؟ ولا شي سجاله ديك الكاسيطه ديال طق وبقى تصند القران وحفظ. فهمتي. لا لا بسال، سير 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 الله سير الله، شنو نقول لك، سير سير سير، خليني بعد الله. يلا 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 وراك وعاود كرك. وفرقوا عليا هاد المشاكل الله يرحم باكم، فرقوا عليا المشاكل الله يرحم باكم. انا ما جيتش هنايا باش نبدا نتفقس، جينا باش نفوج على كراي. المغرب يطلقوا به الدعاية، قالك شدوه، ماشي شدوه، غير دابا هو. Il look suspicious. معاه مسكين هز معاه جوج قوالب ديال السكر، فهمتي، وديرهم ديك الخنشه الميكا وتيبانوا بحال les missiles، عرفتي، واحد القالب السكر هذاك. هما شدوا دوك، عرفتي، كاين حتى ما كاين على القصر، كاين المخابرات، كاين داكشي، هما يوقفوه، وقفوه. طاب طاب، هذا شنو هو هذا؟ يسحبوا، يجي مع شي دوك سامسات، دوك سامسات. لا ماشي هذاك، لا ماشي هذاك اللي قتلنا بهم، ديك ديال هذاك ديال اللي اسمه ديال العسكر ديال البوليساريو. هذا قتلوه قبل ديك اللعبة هذيك بالقشاوش. كاين واحد القشاوش ديال اللعبة بحال واحد الفرفاره تطلع في السماء وتشوفك تضربك على والو. حنا بلا حرب وطيروا ليه، قال لك حكا مات يموت ساقي فيه. اجي يدير على الحيط حنا القفا مول في جيت الاخرى مع الاخرى مع ديك الماكينه، ما تعرفش دير، غادي تشم فيك ريحه البنان وتعطيك الدق وقتلوه. هذيك واحد الفرفاره عندهم، واش يقولوا له الدرون، ما عليناش. هذيك هذوك الفرافر دابا ولاو هما المشاكل. دابا واحد تريح كيما داروا اسمه ذاك اسمه ذاك اسامة بن لادن، ضربوها بالفرفاره تا هو، فهمتي شمو، فهمتي. دابا كتريح في البيرو ديالك وصيفط الفرار. كنا حنا في مع السي حسن تدي لها وتجرى وتقدر. دابا داروها كبيره، فهمتي، وفيها ديك اسمها الصواره، ماشي مراجل، لا لا لا، هذيك الصواره فيها في الماكينه، ملي تشم بنادم تتلوح القرطاس. هذا قتلوه، قال لك المخابرات ديال البوليساريو. البوليساريو عندهم المخابرات؟ ويلي من المخابرات اللي على دولة. خلي الله يرحمك نمشي بحالي، الله يرحمك خليني نمشي بحالي. بقى تجيبوا لنا المشاكل ديال السياسة، وانا ما عنديش مع السياسة. ايوا دابا داك الدري، داك المحلل اسمه المحلل القانوني، داك اسمه legal consultant، تيقولوا لها باللغة parler français، juriste. مسكين غير سمع كلمة هذاك، سمع سميتي وقال لهم فينا هو؟ واش في السطح؟ لا ماشي في السطح، انا هنايا. شوف السطح، ما عندناش السطح هنايا، فهمتي. هو قلت لك ما عليناش. هذيك المرة كيشدوه ويعيط لي، قال لهم عيطوا لي. قال لي شنو هما هادو؟ قلت لهم هادو القوالب اللي كنتو تصوبوا نتوما عند تايتن لاين. تايتن لاين كاين في East واحد المعمل ديال السكر ولا العسل ديال السكر، معمل هنايا، فهمتي، في ال East End، فهمتي، حدا بوبلا، ديك النواحي ديال وايت تشابل، فهمتي، الفوق وايت تشابل شويه، فهمتي، لا بو نواحي ديال بو، كاين واحد المعمل ديال السكر تما. وهذاك المعمل فيه كيصوبوا القوالب. شكون هما موالين القوالب؟ هما حنا الانجليز. كيصوبوا القوالب. كان عندنا في الانجليز القوالب والبراد. البراد راه ماشي ديال المغاربه، البراد اللي جا من مانشستر تا هو ديال الانجليزي، البراد والقالب. هو عاد خدموا ديك الماكينة ولقاو بين القالب جا من عند الانجليز. قال لهم انت اش دير به؟ قال حنا باقي في المغرب باقيين رافدينو، فهمتي. حنا الانجليز ما بقاش فيه تقوليب، فهمتي، وحنا المغاربة باقيين ديال القالب. شدوه وداروا معاه البحث وعطاوه ما ياكل، وعطاوه، قالوا جيب محامي وجيب مترجم، واخا هو تعرف شي شويه، جيب مترجم، وعطاوه ديك، عطاوه الماكله، ايوا قال عطاوه الشيته باش تعرف تجي كل التومه، عطاوه الشيته ملي تتكلم معاه تخرج التومه، عطاوه الشيته، غسل سنانو وعام تما. قال لي واش بغيت تحسن؟ عطاو ديك الماكينة اللي ما فيهاش الززوار، هذاك اللي فيها الززوار لاصق باش ما يقتلوش راسو. وخرجوا مع الصباح، خرجوا مع الصباح جا. ايوا تما غادي يحضر القصب بجوج هذوك، تعرف هو واحد يشك فيك، صحابو جا معاه ال missile ويعمل انقلاب. ملي شاف الملكة غير بوحدها اللي بقات، قال دابا ساهل عليه نقتلها ونزيد. قال له سمح لينا. هو قال لي المرة ما تجيش معك القالب، يجي راكب فوقو. لا دولة، الناس قالوا الحق، لا لا لا، غير he helped them with their inquiry، صافي. غداو تما عملوا معاه استنطاق، صافي. ماشي هو بين عليه terroriste. ها اللي خايف من هذا اللي نعس هنايا، هذاك هو اللي وقع terroriste. شي مرة يدير هذيك الاستنطاق ويفرق عليه، يفرق على راسو، يفرق عليه انا معاه. راني خايف منه انا. هذاك الشيء نمشي نجيب واحد الكلب يشم القنبول، نجيب كلب نربي هنايا باش يبقى ديما يشمو، يكون ربي يدخل مع شي صمته. Your last order advantage. عارف نقول لي امتى رمضان؟ واش الثلاث ولا الاثنين؟ باش نعمل الاحتياطات، فهمتي، باش صافي بارك علينا. قال لي واحد قطع الشراب، قطع الشراب باش نقطعو، خصني منشار. كيفاش قال لي؟ ايوا دابا حنا قولوا لي امتى رمضان باش. باش نديرو هذوك. قال لي خصك تنقي البار، البار موسخ تقول فهمتي، غير نبدلو الديكور فهمتي، نجيبو شي قراعي اخرين نحطوهم هادو نديهم la cave، حنا ما عندناش la cave، نديهم البراكه الاخرى. فلهذا انا صافي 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 صافي، درنا لكم هذه your last order at the bar, please, your last order at the bar, please. احنا عاودنا وهادشي اللي كاين الخوت هو هذا. راك شتي دابا حنا داكشي اللي نقولو فيها هما بعضياتهم تيفرشخوا بعضياتهم. هادو البرلمان ها هو دار في القحبه، قالت لنا قاعده هي ولا قال لك الاخر، قال لي حنا مداويخ، الاخر ولا القحبه هذاك ديال العنصر، هذاك الكاي هذاك القحبه، قال لنا حنا القحاب في التليفون، وديك ماء العين حتى هي غادي تصبص علينا في هذاك Moulin Rouge. وذاك عزي اللي قال لهم انا ماشي مواطن، انا وزير، القحبه العنطيز، ها انا ما تقولش العنطيز، يقول لي الكحل. عندك يترشح حتى هو ذاك العروبي الخلفي اللي قال لهم ندخلهم كلهم الحبس، اما يشربوا الحليب ولا ندخلهم الحبس ولا قحبه. يا اخي العروبي كبر لك الشان، ما يعني لك الوالدين في العواشر المباركه. سير عمل بيا الشكايه، سير عملوا بيا الشكايه، الحرام، عملوا بيا الشكايات. ها يضحكوا عليكم، يضحكوا عليكم، يضحكوا عليكم الاوروبيين، يضحكوا عليكم. او السيد عنده 1500، عنده 400 شكايه، وعاد دابا جايين هنا. قال لك يحطوني في الانتربول، حطيني في انتركونتينونتال ماشي في الانتربول. ماشي باش عندنا الظلم، الظلم، الانتربول نلحقوا معاهم حتى الانتربول، فهمتي، باش ما نبقاوش نخرجوا من هنا. حنا ما خارجين، واش انا مسطي نخلص 150 باش نخرج و150 باش ندخل؟ هي وحنا جوج، يحسب اللي 600 pound هذيك قبل ما تقول طلع في الطياره. لا سي ما مسافر والو، نهود الكورنوال ونتشمش تما في الكورنوال ونريح تما وهذه، وناكل الماكلة الانجليزية وناكل الكاميله وناكل اللي بغيت، فهمتي. يلا يلا سيدي يلا. Ladies and gentlemen, finish your drink and piss off, please. اولا قلنا لكم التيشيرت، راني خدت لكم سمياتكم، خدت لكم كلشي، ندير لكم اللائحه، ومنين نشوف البولونيه ونشوف شحال تحسب ليا غادي نقول لكم le prix final، فهمتي، نشوف ال qualité ونشوف كلشي ونقول le prix final. اللي بغى يشري يشري، واللي ما بغى يشري يعاود مكرم. ديما خصني انا والو، مانيش اخليا غادي نبدا نبيع القوامج باش يمشي يقول لي حاجة على المرابحه ولا يقول لي تتمول جهه اجنبيه، يعني شي جمعية تشكي بيا ولا تجمع الفلوس من ديك الدوله. هو هذا. اسيدي الله يعاونكم وتبقوا على خير. يلا المرة وقف، المرة الجاية ما بقاش تمشي تجي حدا القصر. اش داكشي قصر تما؟ مالك تعرفها من العائله؟ ها والسكر اش وقع السكر؟ ها جبتي ولا خدوه لك؟ ها قال لك خدوه لي. المرة الجاية يكون في الانجليز ويجي مع شي واحد باش كل واحد يعطيه قالب. يا دولا الله يسمح لي، الله يسمح لي، الله يسمح لي، الله يلعن. هذا نبقى نضحك نهجرو الله يعاونكم اخواني المغاربه، ما تنساوش تشاركوا في هذه القناة وتابونيو و subscribe وشاركوا وفرقوا واعمل like واعمل dislike، اعمل like واعمل dislike ولا كنتي من دوك الناس، واعمل aime ولا كنتي من دوك الناس. حرق حرق ولا خلي الفيديو، خلي الروبو يحرق الفيديو، ما عليناش، احنا غادي نكتبوا صافي. الله يعاونكم، الله يطول لنا عمركم ونبقاو متفائلين. مش اليوم الخبر هذاك متفائلين ما فينا هو. سير الله يعاونكم.